اهلا بحضراتكم معانا في قناة الابيض وحلقة جديدة وقوية جدا من اخطر توقعات ميشيل حايك للبنان. توقعات النهاردة توقعات مهمة جدا وخطيرة، كعادة ميشيل حايك بيتكلم بالرموز والالغاز وتوقعاته النارية للبنان. قبل ما نبدأ الحلقة ياريت تعمل لايك للفيديو عشان يوصل لكل متابعي التوقعات، ولو انت جديد معانا هيشرفنا جدا انك تشترك في القناة ومتنساش تفعل الجرس علشان توصلك كل الفيديوهات اول باول. هتلاحظوا كلكم في توقعات ميشيل حايك عن لبنان السنة دي القوة اللي بيتكلم بيها، مش مجرد الغاز وبس، لكن في طاقة ايجابية وتوقعات تحس انها فعلا من قلبه. تعالوا نعرف قال ايه في التوقعات. بدأ ميشيل حايك توقعاته عن لبنان وقال إن السنة دي عنوانها مخاض عسير، بيحكي عن امرأة حبلة، ومثل ما قال الرئيس ميقاتي بيوم الاستقلال قال إن الوضع بيشبه امرأة حبلة ومتطلقة وجاية تحتفل بعيد جوازها، وبيقول أنا بزيد وبقول إننا ما زلنا في النفق الأسود هذا العام. وده معناه انه بيتوقع ان للأسف هيفضل لبنان في معاناة ومشاكل هذا العام ايضا. المشكلة بيقول ان كمان طريقة خلقتها او ولادتها مش طبيعية، يعني شق بطن قيصري، والهيئة راح تعوز اكتر من حكيم في غرفة العمليات، ويمكن كمان يجيبولها اطباء من الخارج. لبنان ولادة معقدة وخطيرة، لكن بين الحياة والموت زي ما حكينا عن أعجوبة بتقوم لبنان، والأعجوبة راح تحصل، والمرأة رغم كل تعبها هتجيب توائم. وأول مولود اسمه مجلس نيابي، وقال إن هذا المجلس محتاج يوضع في حضانة لفترة حتى يهتموا بيه ويصنعوا له مصل وتطعيم. وهذا المجلس رغم صحته الضعيفة ورغم الطريقة اللي راح يخلق فيها ورغم التعقيدات بمواعيده بما فيها التأجيل والتمديد والبيع والشراء والتزوير والتحالفات الملغومة والطعون والتهديدات، حتى بمحاولات أمنية ودموية، وكل من شأنه إجهاض هذا المولود. ده معناه إن المجلس هيقابل صعوبات ومشاكل وناس بتحاول تعرقل إنه يتعمل. وقال إن العملية الانتخابية رغم كل ده هذا المجلس المولود في وجه واحد جديد، ومش عجب لأن كام وش جداد ودم جديد هيكونوا مهمين وراح يفعلوا بقلب. يعني بيقصد إن رغم كل ده هيكون في وجوه جديدة ودم جديد من الشباب هيقدروا يشتغلوا بقلب وبجد عشان لبنان. وقال بذكر وبفكركم إن هذا المجلس هو مجلس انتقالي من مرحلة لمرحلة. أما المولود الثاني فهو رئيس جديد للجمهورية. نعم في رئيس جديد، ولا أحد يسألني أو يستغرب زي ما قلت على الرئيس ترامب، بيخسر وبيربح في ذات الوقت وبيسلم وما بيسلم في نفس ذات الوقت. النتيجة هيمشي ولو بطريقة غير مألوفة، وهذا ما أتوقعه أن يحصل مع الرئيس عون، لكن بعد عدة سيناريوهات بيفاجئهم بشيء، ولكن في النهاية هيمشي. وبعد ما راح بيصير في استلام وتسليم والرحيل رئيس جديد زي اخواته النواب. ولكن هذا الرئيس رغم محدودية إمكانياته راح يبدأ بأنه ينقل لبنان إلى مكانه تاني. في لبنان مش هيعتلوا هم الكهرباء ولا المية ولا الاتصالات ولا المواصلات ولا المحروقات، ولا هم قسط المدرسة ولا الجامعة ولا فاتورة المستشفى ولا حتى شبح الشيخوخة وغيره. يعني بيقول إن ساعة ما يمسك الرئيس الجديد للبنان كل شيء هيبتدي يتغير وكل شيء هيبتدي يتنقل للأفضل والأحسن. اللبنانيين مش هيعتلوا هم الكهرباء ولا المية ولا الاتصالات ولا المواصلات ولا المحروقات ولا مصاريف الجامعة والمدارس ولا المستشفى. بإذن الله بإذن الله يتحقق فعلا التوقع ده، وبجد ده توقع إيجابي جدا ومبشر جدا جدا. أما المولود الثالث يعني البلديات، قال إن هذا المولود للأسف هيكون طفل معاق غير سليم، وختم لوحته بالقول كل هذه الرئاسات والمجالس الانتقالية كي تنقلنا من لبنان الكبير المترهل اللي بقى عنده 100 سنة
إلى لبنان جديد في عدة لبنانات. باختصار السنة الجاية هي سنة طلاق بطلاق، وقال إن هذه المجالس الانتقالية بتاخدنا من لبنان الكبير اللي تعب وترهل بعد 100 سنة للي عدناهم للبنان الجديد بقلب وعدة لبنانات. وقال كما سبق وحكينا عنه في الأول، كل ده هيحصل تباعا. باختصار السنة الجاية مش قصة حبل وخلف، هي كمان سنة طلاق بطلاق، وكله راح يتطلق كله في البلد. وهذه المرحلة بتقطع ومش باينة عندي، إنجاز ورعاية موثوقة، والدولار هيكون هو بداية الحل والمخرج. بالنسبة للدولار، وبعد ما شفتوا الدولار مثل اليويو عامل طالع ونازل الإيد، شايفه دلوقتي هيبقى عامل زي الرسور على دوسة رجلينا. صحيح الرسور ملوش سقف أو حدود، بس ليه مكان معين مش هيقدر يطلع منه أكبر من قدرته كرسور. كمان شايف توجه لتعامل مالي مريح، ما بيقطع ولا سوق سودا ولا سوق بيضة، لا بتتأثر بمنصة صرافة ولا بتعميم رقي. وبالنسبة لمستخدمي التطبيقات، شايفهم ملجومين ونكسة كبيرة قدام مجموعة كبيرة بتلعب بالدولار. نومة العقار مش شايفها لا طويلة ولا عميقة، أما الاقتصاد فرح يشهد بداية تحول وبداية انطلاق من جديد رغم الخضات اللي هتواجهه. عجلات الاقتصاد بتتحرك شوية بشوية، والاقتصاد بزراعته وصناعته وتجارته هيبدأ يخرج من ركوده. مشاكل هذه البلد لو نقلناها لبلد تانية وعند شعب تاني، كان ذلك البلد وذلك الشعب كان زمانه انتهى. شو ما صار، احنا مش في رسم الزوال. لبنان باقي وراح يرجع أحلى أكيد. لبنان بكرة راح يكون محكوم بموجات إيجابية، وسر لبنان ما راح يعرفوه أو يفكوه، محدش هيقدر يفهمه بسهولة. نعم في أمل، محتاج شغل وأكتر من طاقة إيجابية. مش مهم إمتى هنوصل، ولكن المهم نبدأ. ووجه ميشيل حايك لكل متابعينه وجماهيره ومحبيه، وقال إن التوقعات اللي قالها دي لسنة أو أكتر، باعتبار إن الوقت اللي بيقول فيه الكلام ما يقدرش يحدد زمان حدوثه. ثانيا قال إن هيورد بالتوقعات أسماء ناس مرة مع لقب ومرة مع حفظ الألقاب، كلهم سمتهم بدون إذن منهم. ثالثا يجب أن أأكد إن اللي بقوله توقعات، يعني ممكن تحصل أو ما تحصلش، مع العلم إني بتمنى يحصل الحلو والأبيض. وآخر شيء بحب أقوله إن لما بتوقع أنا هقول حاجات مهمة لازم الناس تاخد بالها منها، وإن شاء الله الكويس بس هو اللي يحصل. بكده متابعينا الأعزاء نكون وصلنا معاكم لنهاية حلقة النهاردة القوية والخطيرة جدا من أهم توقعات ميشيل حايك للبنان. بكرة إن شاء الله هنكمل معاكم باقي توقعات لبنان والأسماء اللي ذكرها ميشيل حايك من السياسيين والشخصيات الكبيرة في لبنان والتوقعات الخطيرة. استنونا وحلقة قوية جدا من توقعاته لعام 2022 للبنان. دمتم بكل الخير والحب والسعادة.